السلام عليكم الخوت، كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نصلحوا les disques نتاع l'embrayage ديال البيكار كروس. كما كتشوفوا معايا هي هذه. ان شاء الله غادي نحاولوا نفتحوا هاد الكارطيره هذه ان شاء الله، وغادي نحاولوا اننا نحيدوا les disques d'embrayage القدام، حيت الخوت فاش كنكسيري surtout فاش كنركب cinquième وكنعمر مزيان الموتور، ال disque ديال l'embrayage ديال cinquième كيگليسي بزاف، وحتى ال première وال deuxième وال troisième وال quatrième فاش كنكسيري مزيان الموتور كيبقى يغوت وما كيعطيش ال vitesse maximale ديالو. المهم الخوت غادي نحاولوا نحلوا هاد la boîte هادي هاد النهار، نحاولوا نحيدوا ال disques القدام، وهادو هما ال disques الجداد اللي هنايا. خليتهم تقريبا، صراحة نسيتهم كاع شي يومين، كنت باغي نخليهم غير ليلة واحده، ساعة خليتهم شي يومين في الزيت. دابا صافي راني حيدت لهم الزيت ورديتها للقرعه ديالها. دابا ان شاء الله غادي نحاولوا نحلوا هاد la boîte ونحيدوا ال disques القدام. خليكم معنا حتى لاخر الفيديو ان شاء الله. بسم الله. ديما الاخوان كنحاولوا نفتحوا من جميع الجوانب، كنفسوا شوية بشوية، حيت شي مرات كيقدر الله يستر الا فتحتي من جهة وحده وفتحتي بزاف يقدر يطرطق لك ال carter. حنايا الاخوان باش كنقول لكم ديما الموتور تهلاو فيه بالزيت. ها انت تبارك الله الكارطيره نقية من الداخل، حتى الماكينة اللهم بارك الخوت نتوما كتشوفوها نقية. خوت نحلو هاد الفيسات المطرقة الخوت هنايا ما تستعملوهاش، اللي عنده ال matériel يفتح، اللي ما عندوش ال matériel يدبر على ال matériel ويخدم به. المطرقة وداك الشيء راه ما خدامش انا الخوت. بسم الله. هادي الخوت كتفتح ب l'arrache، كتفتح بديك الساروت ديال l'arrache. لقيت هنا الضرابي ديال الطورنوفيس الاخوان، حيتاش كانت هادي تفتحات شي مرة، تفتحات بالمطرقه والطورنوفيس باش دوروا هاد ال clou هذا كيتفتح ب l'arrache الاخوان ديال الخوت. هادي هي الساروت باش كنفتحوا هاد ال clou هذا. دابا الاخوان غادي نحاولوا نفتحوا هاد البولونات عاوتاني باش نحيدوا ال disque ديال l'embrayage. الخوت عاوتاني نفس العملية، كنفسوهم بربعه عاد نبداو نحلو باش ما يتهرس ليناش هاد الكارو ديالنا. بسم الله. نحاولوا الاخوان نفتحوا هاد ال circlips هذا، هو الصراحة خصو ال pince ديال ال circlips. انا غادي نحاول نفتحو غير بالطرونفيس حيت ما عنديش. بسم الله. احنا الاخوان نتوما الخوت هادو هما الدياسك راه قساحه بزاف الخوت، داكشي علاش كاين ال glissage. حتى هاد la garniture الخوت كتكون رطبه، فهمتوني؟ الا قساحت بحال هكذا صافي يعني الدياسك راهم ماتوا الاخوان. نحاولوا الاخوان نحيدوهم بالترتيب باش داكشي يكون مريقل الاخوان. هذه هي التحتانيه، هادو مازالين غلاط يعني تضربوا شي شوية الاخوان، هما مضاوى الاخوان من الجنب، كان فيهم شي ضريبات الخوت هنايا، يعني بداو كيتحكوا الخوت. المهم هذا الخوت تكل، شوفوا هذا مزيان حتى هو، شوفوا واش تكل ولا ما تكلش. هذا فيه شي ضريبات الخوت. دابا الخوت غنجيبو الدياسك، القدام جداد. بسم الله. هذا نجيبو ال disque الثاني، ال disque الاخر. دابا الاخوان غادي نحاولوا نردو هاد الدياسك لبلاصتهم. غادي نحاولوا كاملين نريقلو لهم هاد les repères هادو يكونوا كيشوفوا face. غنوريكم كيفاش. هاد الرمز الاخوان هذا كاين في كل disque، خصهم يجيو كاملين بحال بحال. صافي الاخوان. واحد القضية الخوت، ديما هاد الدياسك هادو ديال الحديد ديما ردوا ليهم البال، الجهة اللي ماضيه خليوها ديما الفوق، او لا الا قلبتوه ماشي مشكل، راه ما غادي يكون حتى شي مشكل، ولكن خصهم كاملين يكونوا بنفس الوجه باش يكون ال débrayage مزيان ويكون الموتور متوازن الاخوان. صافي الجهة اللي ماضيه مثلا خليوها الفوق، خليهم كاملين بنفس الترتيب، ماشي شي تقلبوه شي تردوه بالعكس. كاملين بنفس الطريقة باش يكون الموتور الاخوان متوازن، يكون ال débrayage هو هذاك. ال disque ديال l'embrayage الاخوان حتى هما راه فيهم واحد الجهة غليظة وواحد الجهة رقيقه. الا شفتو من الجنب من هنايا غادي يبان لكم واحد الجهة غليظة وواحد الجهة رقيقه، هاد ال garniture هادي. فحاولوا ديروهم بنفس الطريقة. الا رديتو لهم الوجه على الجهة الغليظة كاملين خصكم ديروا لهم نفس الطريقة. صافي الاخوان، هانتوما كما كتشوفوا نفس ال repère في نفس بسم الله. بسم الله. صافي دابا الخوت ركبنا الكارطيره في بلاصتها. المهم الامور كلشي هي هذيك، درنا ال vidange ديال الزيت، درنا الامور هي هذيك. خصنا غير نديماريو دابا نشوف ان شاء الله. بقات هادي غادي نتقبوها، راكم عارفين علاش الاخوان. بسم الله دابا نديماريو الخوت. بسم الله، اللهم بارك. ضربه en marche. الاخوان اللي عندهم التسرسير في البيكر كروس غالبا كيكون المشكل من ال manivelle اللي عندهم التسرسير، هذه كتكون مرخوفه ال manivelle اللي كتكون راكبه هنايا. انا راني حيدتها، وكيكون التسرسير من هاد اللعيبة ديال ال frein، هذه من هاد ال pédale ديال ال frein كيكون التسرسير من هاد اللعيبة هادي. راه درت لها انايا ال joint ديال ال chambre à air، صافي راه داك التسرسير كاع ما بقاش بزاف. وهنايا حتى هنايا خصكم ديروا واحد ال joint صغير لل chambre à air هنايا في هاد البلاصة هادي. سمعتوها كيفاش كدير هادي بيستا كتبقى تعطي تقرقب بزاف. اذا هذا هو الفيديو ديالنا الاخوان، نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا من المعلومة. ما تنساوش like و partage وشي commentaire يكون زوين باش نديروا شي فيديو اخر ان شاء الله. تبارك الله عليكم.